البنات ديت واحدة منهم سقطت اتوفت، الثانية اتنقلت للمستشفى وحالة صعبة. هو حاليا طبعا تم القبض عليه بعد ما راح عشان خاطر يدفن البنت من غير تصريح، من غير ورق، من غير اي حاجة. التربي طبعا بلغ الشرطة والشرطة جت قبضت عليه وبيتحقق معاه لحد دلوقتي. خال البنات بيقول ان هو دايما بيتعامل معاهم بالطريقة دي، بيتعامل معاهم بقسوة وبيضربهم وبيعذبهم او بيتعامل معاهم بطريقة بشعة، بيعاقبهم عقاب صعب زي بالصعق وبالحاجات دي. فالبنات ساعات بتسيب البيت وتمشي او تروح عند خالها او تروح في اي حته تانية، وطبعا لما بيرجعوا كان بيعاقبهم تاني. وبسبب المعاقبات ديت البنات كرهوه، وللاسف الشديد واحده منهم اتوفت بسبب اخر مره عاقبهم فيها بالصعق. هو انا بس عايز اقول رساله بسيطه كده لكل اب وام: من حقك كأب أو أم إنك تعاقب أبنائك على أي غلط يغلطوه، بس العقاب ده لازم يكون على قد الغلط، ولا هو أكبر ولا أصغر. يعني ولا أصغر إن هو